في حاجات للملك فاروق برضه. زي ايه وريني؟ السلطان حسين كامل دي عمرها 1917، 110 سنة. 110 سنة. 110 سنة. وكنت بتقولي على المليم كمان. المليم من سنة 1960. يعني حبيب تمشي معاك كام؟ والمليم ده سنة 1960. ايه تاني عندك قديم قلت؟ في حاجات تانية ايه؟ يعني الناس اللي بتحب أوروبي. تشتري عملات قديمة اه يعني ده اوروبي من سنة 1977. ده اوروبي. بتاع لينين، لينين الروسي. ايام الثورة اسمها ايه؟ الشبكية اسمها ايه؟ الثورة الشبكية اللي هي بتاع روسيا دي. والهاوي بقى عملات ايه بقى الحاجات اللي بتطلب منك اكتر حاجة؟ الهاوي عملات قديمة. في ناس بتاخد القروش والحاجات دي بتحتفظ بيها كتذكار يعني. يحطها عنده في البون كده يعني. وفي عملات ورقيه برضو عمرها 50 سنه. طب زي ايه وريني كده؟ يعني مثلا عندنا جنيه اهو بس طبعا رايح في تعبان خالص اهو. ده من ايام الملك. ده من سنه 1961. البنك المركزي المصري بس متقطع خالص 1961 يعني عمره فوق ال 70 سنه 80 سنه. كده عملات قديمه جدا يعني. وايه عندك حاجات قديمه بقى قوي الناس بتحب تشتريها؟ ما هي زي ما بقول لحضرتك ميداليات. عملات؟ عملات قديمه. في ساعات برضه بتبقى قديمه يعني. زي يعني ايه؟ يعني مثلا في سبح بتبقى شغل قديم قوي زي كده مثلا. اه. ده شغل بيبقى اسمه شغل ابانوس. اه. قديم قديم. شغل قديم جدا. هنا في سوق جمعه عند جامع اسمه جامع ايه ده؟ اسمه جامع ايه؟ سكر؟ وايه بقى انواع العملات دي؟ دي برايز لسه ملغيه يعني هي تعتبر ملغيه يعني. اه. ها؟ اه. يعني دي برايز ملغيه. هنا بجوار مسجد لؤلؤ موجود العملات القديمه كلها. بجوار مسجد لؤلؤ. ده هي عشرات قروش قديمه يعني. شغله بس نحط عليها حاجه عشان 10 قروش بس دي مش قديمه دي جديده. دي جديده. القديمه هو زي ما بقول لحضرتك حاجات للسلطان حسين ملاليم بتاع قرش 10 قروش 10 مليم بتوع جمال عبد الناصر ده بتاع الملك فاروق اهو. تمام. مليم برضو بتاع الملك فاروق. عارف يعني ايه حضرتك الملك فاروق؟ يعني حاجه معديه 60 70 كام داخله ب 90 سنه يعني. اه يعني عمره 90 سنه 90 سنه ده ده عمره 90 سنه ده نص جنيه بتاعنا اللي احنا عارفينه. في فرانكات سويسري اللي هي الحاجات الفرنك الايطالي ده برضه عمره بتاع 70 80 سنه. تمام. حاجات ملغيه قديمه كده يعني. وايه مليم ابيض اهو. ده اسمه مليم الابيض. ده بقى له كام سنة بقى؟ ده برضه خش له بتاع 70 سنة أو 80 سنة. تمام. كده يعني. عندك على 99 حباية.